السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا دائما على خير وصحة جيدة أحسن الأحوال يا رب. كنرحب بكم في مطبخ إحسان العالمي. اليوم إن شاء الله نشارك معكم عسل منزلي طبيعي بالليمون والحامض، كيجي غزال بزاف معلك نسم بالمسكة، كيصبر مدة طويلة يعني ما كيتحجرش لينا، كيستحق التجربة. كنتمنى ينال إعجابكم وتجربوه. بقاو معايا في المكونات ومراحل التحضير. اذا باش نحضروا هذه الوصفه عندي كيف كتشوفوا معايا قالب ديال السكر من وزن 2 ديال الكيلو. بالنسبه اللي ما توفرش عنده السكر ديال القالب يمكن له يعوضوا بسكر سنيده او سكر مقصص. بالنسبه لي انا كنفضل العسل ديال السكر ديال القالب، كيجي في المذاق مميز وكذلك كيصبر معنا مده طويله يعني ما كيتحجرش لينا ملي كنحتفظوا به. عندي لتر ديال الماء بارد من روبيني، عندي كذلك ليمونه من حجم متوسط وحامضه صغيره مع 2 عويدات ديال القرفه، عندي كذلك ما بين 4 و 5 الحبات ديال المسكه الحره. على بركه الله، اول مرحله خديت واحد طنجره عاديه، ماشي ضروري كوكوط او طنجره ديال الضغط، من الافضل تكون ثقيله على هذا الشكل كيف كتلاحظوا معايا. غنوضع فيها قالب ديال السكر، غنضيف عليه الماء بالفوق بهذه الطريقه هذه باش السكر يذوب لينا بسهوله. صافي دابا غنخلي السكر يذوب على خاطرو، غنحركو مره تقريبا واحد المده ديال ساعه ونرجع معكم باش نكملوا باقي المراحل. كيف كتشوفوا معايا السكر ديالنا هو داب كامل ولا على شكل سيرو، كنحركو مزيان من القاع باش ما يتحرقناش او يولي كراميل ملي نكونوا كنطيبوه. صافي دابا غنضيف عليه شرائح ديال الليمون وكذلك ديال الحامض بطبيعه الحال من بعد ما غسلته مزيان. حيت لهم هاد الرويصات، حيت لهم كذلك العظام باش ما يجيش العسل ديال النمر. بالنسبه للحامض والليمون هو اللي كيعطي مذاق مميز، كذلك كيخلي العسل ديالنا كيبقى مده طويله ما كيتحجرناش ملي كنحتفظوا به. غنسم بعويدات ديال القرفه. كيف كتعرفوا القرفه كتواتى مع جميع المعسلات يعني الشباكيه والبريوات. غنضيف المسكه الحره، هي السر اللي كتخلي العسل ديالنا كيجي معلك وكيجي فيه واحد اللمعه. هاد اللحظه غندير العسل ديالي يطيب على نار تكون متوسطه، غنسين عليه حتى يبدا يغلي وغنقص البوطه تماما يعني تكون مهيله، نخليه يطيب على خاطرو وغنحركو مره تقريبا 45 دقيقه، ما يحتاجش باش نغطي عليه ونرجع معكم. تقريبا من بعد 45 دقيقه كيف كتلاحظوا معايا الدوائر ديال الليمون وكذلك ديال الحامض تغير اللون ديالهم ولاو على هذا الشكل هذا محمرين، وكذلك ناشفين السوائل اللي فيهم تماما. العسل ديالنا تغير اللون ديالو كيدير فقاعات. وما كيتقطعش هكا ملي كنهزوه يعني كيدير خيط واحد كيف كتلاحظوا معايا. هذا كيدل على ان العسل ديالنا راه واجد صافي. عطيه منو نسمه غزاله ديال المسكه وكذلك ديال الليمون. فهاد اللحظه غنطفي عليه وغنخليه حتى يبرد تماما، عاد غتبان التعليكه ديالو. غنحيد هاد الدوائر ديال البرتقال وكذلك ديال الليمون والعسل باقي سخون. بالنسبه لي انا كنحتفظ بهم، كنقطعهم قطع صغار، كنحتاجهم بزاف ديال الوصفات الحلويات والكيكات.
من بعد ما خليت العسل ديالي بات ليله كامله وضربت تماما، فكيجي على هذا القوام هذا كيف كتشوفوا معايا ثقيل ومعلك، كيجي غزال بزاف، جد معتبر، مسن بالمسكه والليمون، ناجح 100%. من اول جلبه لا تبعتوا جميع المراحل، عملتوا نفس المقادير، صالح لجميع المعسلات وجميع المخبوزات، ما كنفرقوش بينه وبين العسل الحر. كنتمنى ينال اعجابكم، اكيد غيعجبكم وغتجربوه. كنشكركم بزاف على المشاهده وعلى الدعم ديالكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.